و hello hello، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين لاباس، كاملين بخير، والفيديو ديالي يلقاكم باحسن الاحوال يا ربي. نهار جديد، vlog جديد، ولكن هذا الفيديو غادي يكون شوية différent للفيديو اللي مولفه كنحط لكم. هذا الفيديو غادي يكون شوية العناية بالبشره وتبييض البشرة وداك الشيء. المهم، بالنسبة للوصفه ديالنا راهي زوينة بزاف. كنحتاجو فيها خلطه ديال العروس، كنحتاجو النيله تكون اصليه، وكنحتاجو العكر الفاسي. غادي ناخدو شوية الوسط من وصفه العروس، شوية ديال النيله وشوية من العكر الفاسي، وغادي نجمعوهم بالماء ورد. بالنسبة للنصيحة اللي نقدر نقول لكم انكم ما تاخذوش العكر الفاسي اللي يكون غبره، خذوا هذا اللي كيكون زوين ودغيا كيذوب. بالنسبة لهاد الوصفة، صراحة هي زوينة بزاف ومجربه، كتقدروا ديروها لوجهكم، كيصفى من الحبوب، كيحيد منه les taches، وحتى مثلا الا كانوا عندكم هكا les points noirs كيحيد les points noirs. وحاجه اخرى هي المداومه، المداومه، المداومه. بالنسبة لنا الوصفه، انا كنديرها جوج المرات في السيمانة حتى ثلاثة المرات، غير ما تكثروش منها بزاف، و في نفس الوقت ما حاولوا انكم ما زعما ماشي تهملوها وماشي ديروها بزاف، فهمتوا؟ المهم، انا غادي حاجة اخرى، خص يكون شوية الخليط ثقيل شويه، ما يكونش جاري كيف كتشوفوا في الفيديو. انا غادي ن appliquer على يديا باش في نفس الوقت تشوفوا كيفاش خصو يكون الخليط، وفي نفس الوقت غادي نوريكم كيفاش تحيدوه كيف كتشوفوا. المهم، بحال هكا خصو يكون في الوجه. بالنسبة شحال من دقيقة خصكم تخليوه في وجهكم، المهم حتى يبان لكم بحال هكا راه نشف مزيان. خاصنا مني نبغيو نحيدوه نحكوه مزيان عاد نغسلوه بالماء. في حاله كان هكا la trace ديال النيله الزرقاء ولا ديال العكر الفاسي، الا ما بغيتوش هذيك زعما la trace، قبل غسلوا وجهكم مزيان بالصابون عاد ديروا الماسك، هكاك راه ما كيبقاش زعما la trace الا غسلتوا وجهكم من مور الماسك. واهم حاجة عندكم تنساو الترطيب، ثم الترطيب، الترطيب. كيف كتشوفوا باش هكا ينجح لينا الماسك. وبالنسبة للمتتبعات اللي كيشوفوا la vidéo ديال اول مره، متنساوش تابوناو في la chaîne وديروا j'aime الفيديو وتخليو شي commentaire. المهم، بالنسبة للوصفه الثانيه، غادي الوصفة ديال السنان، هي صراحة مجربه وزوينه للسنان، كتبيض سنان، كتحيد صفوريه السنان، وحتى الريحه، الناس اللي عندهم الريحة في السنان راه هاد الوصفة ما كتخليش الريحة وداك الشيء. المهم، غادي ناخذ زيت الكوك يكون الاصلي، غادي ندوبوه في العافية حتى يذوب مزيان كيف كتشوفوا في الفيديو. وحاجه اخرى، عندكم تاخذوا زيت الكوك اللي يكون زعما اصلي، تاخذوه وتعرفوا بانه اصلي. غادي نديروا ليه شوية سكينجبير، نتوما عارفين الفوائد ديال السكينجبير للسنان، زوينة بزاف. واهم حاجة باش معروف السكينجبير هو انه ما كيخليش ريحه في السنان. غادي ناخذوا شيته سنان اللي تكون خاصة هكا بالوصفات، غادي نديروه للسنان ديالنا. كيف كتشوفوا هنا سنان شوية صفرين. ملي غادي نديرو داك الماسك، غادي نغسلو سناننا بالشيته والسنان زعما، وهي ال résultat كيبقاو سنان بيضين.